مساء الخير حبيباتي، واش راكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. و la vidéo تاع اليوم تلقاكم كامل بخير ومهنيين وباحسن احوالكم يا رب العالمين. مرحبا بكم dans une nouvelle vidéo في la chaîne YouTube تاعنا Only with Me DZ. نرحب بكل المشتركات الجدد، وبالنسبة للمشتركات القدم نقول لهم نورتوني شرفتوني، القناة قناتكم وانا ضيفه عندكم. كما شفتوا حبيباتي في الاول تاع la vidéo ما كنتش في الدار، رحت لدارنا عقبت عندهم ايامات ومن بعد روحت لداري. bien sûr قبل ما نروح لداري كنت قضيت قضية الشهر تقريبا، قضية الشهر وش خاصني كامل كنت قضيته، parce que ما كان عندي والو presque في الدار. هيا قلت نقضي شوية خضرة ونقضي شوية ravitaillement اللي كانت خاصتني، و bien sûr كاينين حوايج كنت جبتهم زيادة هكا باه ما تفضليش ليه ravitaillement. انا صراحة نحب نشري بال quantité هكا باه ما نقعدش طالعه هابطة على supérette، ما نحبش à chaque fois نروح نقضي. هذا اكره روتين عندي نديرو صراحة، ما نحبش نروح نقضي في ال supérette، surtout كي نعود وحدي. كي نعود مع الزوج ماذا بيا هكا تبان ليك شغل تحويسه هكا و même temps راني نقضي في قضياتي، mais كي نعود وحدي صراحة تتقال عليا خلا خلا حتى تولي الدار تصفر عاد باه نروح نقضي. كيما راكم تشوفوا حبيباتي قضيت شوية خضرة، البصل، الطماطم، البطاطا والفلفل. هذا مكان، هذا واش كان خاصني. بالنسبة للخضره الاخرى presque ما نطيبش بها ديما، كيما السفناريه كانت عندي في الفريجيدير، الجريوات والبيدنجال. صراحة كنت حابة نشري شوية بيدنجال mais قلت pour le moment مانيش راح نطيب به، c'est pour ça خليت ليامات اللي نطيب فيه ونسيت باه نشري الربطه تاع المعدنوس. درك كنت فكرتها parce que راني محتاجتها، حابة ندير شوية بوراك. نعم يا سيدي تفكرتها وانا ندير في المونتاج معاكم، صدقوني يا البنات ما جاتش في بالي خلا حتى حطيت الفيديو وراني نهضر معاكم. كما راكم تشوفوا حبيباتي شريت كلش واش خاصني في les produits. شريت هذا تاع الوشواشه، شريت الجافيل، الايزيس، الصانيبون، الاومو، وهذاك منظف تاع ال cuisinière. شريت الجاكس parce que كان خاصني، الجاكس تاعي مات لي خلاه presque، وعندي جاكس رطب، عندي paquet من قبل، وشريت هذوك les gants باه نستعملهم مع les produits chimiques. سيدو كانت عندي من قبل كما راكم تشوفوا حبيباتي، هادوما المنظفات اللي قعدوا لي من قبل. وكيف كيف هذيك la boîte تاع papier absorbant قعدت لي من قبل، même الاومو والايزيس والجافيل قعدت لي هكا quantité، مشي فرغو كامل خلا خلا، مازالوا يمشيوني شوية، mais قلت نقضي من دركا نحيهم عليا ونتهنى. مادامني دخلت لل supérette دخلت et ben راح نقضي قضية الشهر كاملة هكا باه ما نقعدش طالعه هابطة على ال supérette. كيما راكم تشوفوا حبيباتي شريت السكر، شريت 5 كيلو باه ما نتخصش صراحة في السكر خلا، parce que نحتاجو السكر و à chaque fois نكونسومي منه صراحة، malgré وعندي normalement عندي 2 كيلو هكاك à peu près. شريت شوية تبناج لبنتي bien sûr، هذه الحاجة المفروغ منها خلاه، لازم ملي نروح لل supérette نعمر لها sachet ونروح. شريت لها ال chips، ال chips صراحة ليا ولاها parce que انا تاني نحب ال chips malgré ماهيش مليحة la santé، mais لا غالب البنات الدراري صغار راهم يهبلوا يهبلوا. شريت كونديا هادي اول مرة صراحة نشري النوعية هادي، ان شاء الله تكون مليحة. شريت كاليبسو لقيتها البنات قلت علاش لا نشراها ونجربها بالك تعجبني. وشريت هادوك les crèmes تاع فانواز، au lieu نشري les crèmes dessert شريت هادوك les crèmes باه ملي نسخف ولا حاجة نديرها تمتم. parce que انا البنات راني من النوع اللي يشري الياغورت ويشري ال crème dessert يخليها في الفريجيدير تقعد تقارن حتى تقرب la date تاعها تموت عاد باه تبدا توكل فيها. قولوا لي شكون كيفي، est-ce que نتوما تاني كيفي ولا لا؟ نحب كشغل كي تنفح لي عليها نروح نوكلها، ما تنفحليش اي قاعدة في ال frigidaire. c'est pour ça المرة هذه بدلتها ب la crème فانواز. شريت الياغورت لبنتي، شريت الطماطم، الزبدة، شريت الكمون كان خاصني، فضت لي الباطا، شريت الروز سباغيتي، وشريت اللحظة bien sûr لبنتي. شريت المقارونه، شريت الانواع الكل اللي نحبها تاع المقارونه. وبالنسبة للعجائن البنات ما بقيتش نكتر كيما قبل، نشري غير الحوايج اللي نسحقهم وهذا ما كان. شريت الدويده تاني، parce que حبيت نطيب دويده مفوره ان شاء الله مع الايامات القادمة. وهذا ما كان بالنسبة للمعجنات، ديت غير واش نسحق واش نطيب، parce que انا دركا مادام زوج ما كانوش ما نطيبش une grande quantité، هكا presque نطيب بالكاس ولا بنص باطه تكفيني largement، surtout لا درت غدا وعشاء ندير نص باطه تكفيني غدا وعشاء. وكما راكم تشوفوا حبيباتي، bien sûr كي يكون واحد هامل البرا نهار كامل، يليق يدير حاجة خفيفة برك للعشاء. malgré ما كنتش نهار كامل البرا صراحه، كنت في دارنا استقهويت وكلش، قضيت قضيتي وروحت. في الصباح كنت قضيت قضية ال supérette، وفي العشية كي عدت مروحة قضيت القضية تاع الخضرة. كما راكم تشوفوا حبيباتي، درت sauce tomate جات من اروع ما يكون، فرمجتها كما يحب الخاطر. درت الفلفل قليته مليح مع الملح والفلفل اكحل وشوية تاع الثوم، من بعد حطيت ال fromage une grande quantité تاع فرماج هكا. من بعد ما داب لي هذاك الفرماج زدت طماطم. بعد ما طابت الطماطم كسرت عليها عظيمات وزدت لها شوية فلفل كحل وملح، وهذا ما كان. ونختم لكم هاد la vidéo بالخرجه الخفيفة الظريفة اللي كنت خرجتها مع دارنا قبل ما نروح bien sûr ب quelques jours هكاك. ما شاركتكمش كلش البنات، شاركت هكا مقتطفات صغيرة خلاص. صراحة صورت بنتي بركة باه تقعد لها souvenir، ما قدرتش نصور parce que كاين غاشي بزاف البنات. وصلنا نهاية la vidéo، سلام.